ومين قالك بدي غيرك؟ لك اختي حد اشتكى لك شيء؟ حدا نق عليكي؟ انا مبسوط، انت شو بدك؟ عن جد مبسوط؟ ايه عن جد مبسوط. معناتها انت بتحبني؟ لا تعدي تحللي لي هلا اللحظه، الله يستر على عرضي. ايه انا بحبك طبعا، بحبك لكن بكرهك، بس ما بحبك مثل هدوليك العالم. انا بحبك حب خاص لي، بشتاق لك، بحن لك، بزعل لما بشوف دمعتك، وبفرح من قلبي لما بشوف ابتسامتك. قل لك شغلي هلا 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 بهاللحظه عم بتصير، يعني بعد ما قلتي لي انك بدك تحملي حالك وتطلعي برات البيت تستاجري، حسيت قلبي هيك يا حص والله، يعني انا ما عاد فيني اشوف البيت من دوني. تقدر قلبي؟ طولي بالك مو لهالدرجه. لا عن جد تقدر قلبي، كأنه لو التقيت برجال مثلك من زمان ما كان صار فيني هيك.